السلام عليكم، مرحبا بكم البنات مرة ثانية. مازالني في لوكلير البنات، راني في الجهة كبيرة تحت تخفيضات ما شاء الله. راح نصور لكم، نحط لكم شكاين، خليكم معايا الاخر وما تنسوش like البنات، يلا like ما تنسوهاش البنات. اول حاجة هذه دايرين عليه تخفيض، داك نقول لكم هادو صافي من 6 ل 10 كيلو، دايرين كانوا 16 ردينا 11.13 اورو. هاي البنات شحال فيها؟ فيها 56، وهذه فيها 50، هذه فيها 56 وهذه فيها 50. normalement اللي دايرينها 11 هي تاع 50. هذه هما البنات. كاين هذه البنات شحال دايرينها؟ دايرينها 15 اورو البنات. هذه فيها من 3 حتى 6 كيلو، فيها 50 وحده. شوفوا البنات هذا تاع السياق دايرو 9 اورو، شفتوا 10 اورو البنات. ها هو فيه كل شيء البنات، شفتوا تلقاو كما 10 اورو. ها هو هنايا فيه ب les couleurs، كاين ال vert صراحة شباب، كاين ال vert وكاين هذا. ها شوف لا هذا 8.50 البنات، هذا 8.50 وهذا 10 اورو البنات. هادو راه دايرهم 5 اورو. 4 8 البنات هادو ها هما، ما sais شحال نديرهم le prix. المهم البنات هادو اللي كانوا يحوسوا عليهم البنات، واحد الخطرة وحده سقستني. هذا شوفوا kit de lavage، هذا راه دايرو 37 اورو بهادي. بصح هذا البنات راه شباب ما يعيي ما والو، دايرينه 37 اورو. البنات هنايا هادي دايرينها 5 اورو البنات، خاطش هادي ماركة. هايا شفتو les torchons صوالح كاع البنات. هذا 27 اورو، هذا تاع المطله تاع ال bébé 27 اورو. شي نهار ندير لكم فيديو ماشي غالي 27 اورو، الله يرزقنا ويرزقكم. شي نهار نحط لكم فيديو على الصوالح تاع الولاد الصغار، خاطر هنايا في لوكلير عندهم جزء كبير بزاف تاع les enfants، ربع ال magasin البنات. هذا هنايا تاع la chaise، هادي pas une chaise، هادي تاع la voiture نظن، لا غير une chaise petite هكا، je sais pas شحال نعرف ال bébé الصغير هذا. نقول لكم شحال البنات. هادي la poussette العادية كانت 249 ردها 189، شفتوا البنات 189 البنات. هادي ها هي، شوفوا كشابه تاع البيبيات الصغار، كانت 29 ردها 23 اورو. la poussette انا قلت لكم عليها البنات. هذا كان 74 راه ردو 69 سنتي، 69 اورو، 69 سنتيم، 69 اورو. هذا هنايا siège auto، هذا تاع la voiture دايرو 179 اورو. كاين البنات عندكم ال toilette pour petit enfant باش تعلميه، راه دايرو 22 اورو، كان 32 ردو 22. شوفوا البنات هاد السرير هذا كان 42 ردو 27، شفتوا البنات 27 اورو. السرير هذا اللي طبق هذا رخيص 27 اورو، شفتوا البنات ماشي غالي 27. ها هو البنات هادي دايرها 69 سنتيم، 69 اورو، راني نقول غير سنتيم. سكوتر هادي 69 اورو. شوفوا البنات تاني حاطوا jus 4 اورو 16، عندكم البنات فيه 12 les deux offres. هيا البنات شوفوا الوليدات ال goûter الصباح، مشكل هذه la date تاعها تكون بعيدة. شوفوا البنات كما قلت لكم راه حاط شي صوالح تاع وليدات صغار. شي نهار راني نحط لكم فيديو complet كاع تاع صوالح لكم، كاع تاع اللبسه تاع الولاد وكل شيء. شوفوا البنات وتلقوا des prix ماشي غاليين، 9 اورو. عندكم هذا تاع بنيه كي شباب، شوف كيما هذا دايرنا 3 اورو، هانيك شوفوا كي شباب. هذا هكا 7 اورو، هذا هنا 3 اورو، هاي 7 اورو هذا. شفتوا البنات؟ وحاط هنايا شي صوالح. هذا راه دايرو، هذا تاني دايرو كان 2.95، ردو 2.06. تغسلي به الوليدات الصغار. شوفي تغسلي به القش البنات تاع الوليدات الصغار. البنات هادو دايرهم 2.70، هايا deux والتالية offre. هذا دايرو 1.29، 1.29. هذا ثاني هنا 1.29. وحاط هاي البنات هنايا صوالح تاني مخصوص بال l'entrée. هذا كان 15 ردو 12 اورو. هادو تنجمي تحطي فيهم شي صوالح تاع الولاد. هادو حطهم 9 اورو البنات، 3 تاع les box ب9 اورو البنات. هاد ال chaise هكا دايرو 99 اورو، كان 149. شفتوا البنات راه ولا كيما عنده كل شيء البنات. هاد ال veilleuse دايرها 12 euros، la chaise هاك normale دايرها 20 اورو. هادو شفتوا البنات راه عنده شي صوالح شابين. البنات هادو ال couettes راه دايرهم كانت 20 دايرها 14 اورو. شوفوا البنات هاني كل couettes، وحط المخايط دايرهم 9 اورو. شوفوا البنات عندكم هاد ال housse couette مع المخايد، قالك قطنيه 100%. وش نشوفها؟ اي صح البنات دايرها 23 اورو البنات. هاليكم 140 في 200، وهنايا 200 في هذه تاع بلاصة واحدة، بصح هذه بلاصة وكبيره، لازم تاخذوا 240 في 260 باش تكون كبيرة على حسب السرير deux places. هذه تاع deux places، لا ثاني بلاصة واحدة. نحب انا حاجة تكون كبيرة. هادو البنات دايرهم 6 euros pour les enfants. هادو البنات دايرهم 3 اورو، 3 اورو، 3.68. هذا كلشي البنات تخفيض 50%. شوفوا كانت 6 ردهم 3. هاني كل البنات كلشي تخفيض، وين تشوفوا الحية الحمراء صافي تخفيض. شفتوا هاي 50%. شوفوا البنات مخايد الوليدات تبغوا تبدلوا لهم ولا كاين les draps مخايد les couettes كلشي. شوفوا البنات هنايا بيجاما كانت 11 اورو ردها 7 اورو. هاني كل البنات تختاري تنسقي. شوفوا البنات 4.95. عليكم هنايا ثاني 3 اورو، كانت 4 ردينهم 3 اورو. هذا التقاشر البنات هنايا هذا ثاني كان 29 ردو 19 اورو. شفتوا البنات؟ البنات هادو هنايا دايرهم 14 اورو، نوريهم لكم. ها هي البنات دايرها 14 اورو. شوفوا كشابه البنات. هنايا les t-shirts غير 1.50. ها شوفوا البنات شابين هانيك 1.50. هذاك زوج اورو. ها هي 1.95، زوج ب3 اورو. شوفوا البنات هادو اللي هنا البنات زوج. البنات هادو زوج 95. شوفوا في الدخلة هنايا تلقوا هاد التخفيضات. شوفوا البنات هنا 5 اورو، يعني 10 اورو تشري survêtement. شوفوا البنات هذيك 3 اورو. شفتوا هاني درت بكم جولة شابه. هادو البنات 3 اورو هنايا. انا ما نبغيش ندير المونتاج، نخليكم على راحتكم باه تشوفوا كل شيء. البنات هنايا 7.95. تيبلك عندك ما عندكش الوقت باش تخرجي باش تشوفي، نقعد انا نصور لك كل شيء، مش مشكل، تعبكم راحة. مهم عاونوني بال like ولا شوفوا الفيديو هذا كاع جدد القدم كل شيء هكا باش نفرح وتطلع القناة. 4.95 هادو عندكم هنايا. هادو دايرهم البنات 12 اورو. شوفوا كشابين تاني، الله يرزقنا ونشرو لوليداتنا تاني. البنات 13.95 هاديك. هادو 8 اورو البنات، هانيكم 8 اورو. ها شوف. البنات هذا كان 16 ردو 11. صوالح الشتا اللي لقيتوهم دروك غير شروهم، ها ويلي هذا يغلو. على هادو داير لها برومو 11.95. شوفوا البنات هادو دايرهم 4 اورو. كاين كاع les couleurs، كاين هادي، كاين في هادي، كاين في الغوج، كيف ما بغيتي. هادو البنات دايرها 11 اورو بها بالشكشاب البنات، فيها الغوج وفيها ال blanc وفيها حتى ل 12 عام. شوفوا البنات هالي كل بنات كي شابه، فيها حتى ل 12 عام، دايرها قلنا شحال 11 اورو. شوفوا كي شابه بها بالتيشيرت. البنات هادو دايرهم 4 اورو، هادوك 7 اورو اللي وريتهم لكم. شوفوا هنايا هادي شحال دايرها 19 اورو البنات. شوفوا كي شابه هاني كنت 19 اورو. هادي اللي قلت لكم فيهم les couleurs كاع. شوفوا كي شابين. Bon البنات هكا نكونوا جينا نهاية الفيديو باش ما نطولش عليكم، خليتكم في امان الله، الله يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله دخول مدرسي موفق لوليداتكم، ربي يحفظهم ان شاء الله وتشوفوهم في اعلى المراتب يا رحمن يا رحيم. يلا بسلامه البنات في فيديو اخر.